بس اول شي لازم اسوي تمثال لنفسي، لان انا عظيمة للامانه، الحمد لله. اللهم صل على محمد وآل محمد. تردين تمثال؟ معليش، شو محققة من جوائز؟ اوسكار بالكونسليسيس؟ عليم. طيب، دلبسي هدوم، يا نانو شهرتينا دلبسي هدوم، يا نانو شهرتينا دلبسي هدوم. عليمة، هاي فضيحة بالسعودية. وعقبه كاظين حنة، انت جبتيها لطختيها. عليمة، دول يدافعون عليها، عين يدافعون فيني، ما ادري شو مسوي. والله كارثة. نوبك شغلة خليني اسولف فيها. هذني شو يسوون؟ اول ما شلون يشتهرن، خليني اعطيكم طريقة الشهرة مالتها. اول ما تسوي علاقة ويا واحد وتدور شو تسوي؟ تسوي كونسليسيات وياه وهاي ما ادري شنو. يا مثلا يصور بيها، مو مثلا مغمضة وما ادري، اكو عباية الروح تدري وكشي وكلاشي ومتفقين. هاي اما روح ابوي هي تنشره، مو هو، هي ترسله له جاي نشره. امو شي الطش، امو طشه. هاي ام اللول كانت طايحة اشتافاتها من الرقص، ما حد متابعها، صاير مقيطع فوط فوط فروط.